السلام عليكم. كي j'ai réparation chaudière، هذه c'est une chaudière Riello قديمة بلا l'afficheur، l'ancienne Riello. Juste باش نقول لكم بالاكو تبدلوا ال vase و la pompe بلا ما تفيريفيهم، autrement تخسروا. هاد السيد قلب خسروا بال vase والبومبا، والحمد لله كنا ريباريناهم له وراهم يمشوا. السلام عليكم. Allô oui، صباح الخير. شو bon chaudière وين؟ ها؟ في هنا في Alger.